المرة الماضية حاولت أحطم أرقام قياسية كثيرة ونجحت في تحطيم 2 منهم. أنا فخورة بنفسي. إذا حابين تشوفوا إذا حنجح اليوم في تحطيم أي أرقام قياسية ولا لا، خليكم معايا. واحد أكل 10 حبات من البسكويت المالح في دقيقة. ممكن هذا التحدي يبين سهل، ولكن مشكلة البسكويت المالح انه بيلتصق في الفم، فبيكون صعب يتاكل بسرعة بدون ماء او اي شيء. ولكن عندي احساس قوي اني حاكل اكثر من 10 بسكويتات في دقيقة. Go. One hour later. واو. قبل ما يخلص الوقت كان 11 بسكويت في فمي، لكن مش عارفة إذا هذا ممكن يعتبر تحطيم للرقم لأني ما بلعتهم، فقط كانوا في فمي. اكتبوا انتوا شو بتظنوا بالتعليقات. عمري في حياتي ما انتبهت إنه لهذه الدرجة البسكويت المالح بيلتصق في الفم. شخص فتح ورق حمام كامل بيد واحدة فقط خلال 17.30 ثانية. ما في داعي أذكر إني عمري في حياتي ما جربت أسوي هذه الحركة، ما أعتقد إنه أي شخص طبيعي في العالم ممكن يفكر يسويها. سكينة ركزي بليز. 1 2 3 جو. مستحيل يا جماعة. 7 ثواني. ولازمني وقت استوعب اني حطمت هذا الرقم بقوة. اذا مستمتعين بالفيديو لحد الان وحابين نحطم ارقام قياسية اكثر، بليز اضغطوا هذا الزر الاحمر تحت الفيديو اذا لسه مش مشتركين، وفعلوا جرس اشعارات اللي جنبه الان بليز قبل ما تنسوا. كل ما اشتركتوا شجعتوني اكثر، كل ما الفيديوهات حتصير ارهب. شخص حافظ على 3 بالونات في الهواء لمدة 39 دقيقة و39 ثانية. 1 2 3. لماذا نحن هنا؟ شخص رمى 7 أكياس شاي في 7 كؤوس بعيدة عنه ب 105 سنتيمتر خلال 30 ثانية. رتبت كل شيء مثل صاحب الرقم بالضبط. أنا جاهزة لهذا التحدي وممنوع أتجاوز هذا الخط الأحمر. المسافة بين الكؤوس والخط الأحمر لازم تكون 105 سنتيمتر. صاحب هذا الرقم حط 7 أكياس شاي في 7 كؤوس، ولكن أنا اليوم حطيت 8 كؤوس لأني طبعا حابة أحط بالرقم. 30 ثانية. 1 2 3 جو. لا انشبكوا. او ماي جاد. اوه لا. اوكي اول واحدة.
اوكي ثاني واحدة، ثالث واحدة. لا اوه لا. شخص أكل 90 جرام من الجيلي بالأعواد الصينية في مدة دقيقة وهو حاط يد ورا ظهره. هذا الجيلو، وزن هذا الصحن من الجيلو هو 809 جرام. يلا 1 2. اوه يا جماعة مستحيل. لا ما توقعت انه صعب لهذه الدرجة. لا او ماي جاد. لا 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 بليز. بليز بليز. لازم ارجع كل القطع اللي سقطوا ونشوف كم صار وزن الصحن الان. عندي احساس اني اكلت اكثر من 90 جرام. وزن الصحن 574 جرام. يا جماعة اكلت 235 جرام. كنت متوقعة اني ممكن احطم هذا الرقم القياسي ولكن مش بهذه القوة. 235 والرقم القياسي هو 90. اوه لا. شخص شبك 51 مشبك غسيل في وجهه خلال دقيقة. تخيلوا انه كل هذه المشابك لازم ينشبكوا في وجهي. حجمهم اصلا اضخم من راسي كله. وحينها تبدأين في التساؤل: لماذا أفعل هذا بنفسي؟ فعندما تدركين أنك تفعلينه من أجل مقاطع يوتيوبية تتساءلين: لماذا أنا هنا على قيد الحياة؟ مش عارفة أصلا فين ممكن أشبكهم. بيألموا. أتمنى إني أطلع من هذا التحدي اليوم بوجهي كامل وإني ما أفقد أي ملامح من وجهي اليوم. ممكن الناس بيجيبوا مشابك شوية خفيفة، أنا جبت مشابك قوية جدا فبتألم. اوكي لو حطمت هذا الرقم حتكون معجزة. الله يستر. 1 2 3 جو. مستحيل. مستحيل يا جماعة. استسلمت. اوه ماي جاد. شفتي واذني لسه بيألموني. مش عارفة مين اللي اخترع هذا التحدي وليش فكرت احطمه. تدركين حينئذ أن حياتك في حاجة ماسة لإعادة نظر طارئة. شخص كسر 32 بيضة بيد واحدة فقط خلال دقيقة واحدة. هذه 30 بيضة وحزيد بيضتين عشان يصيروا 32. الفكرة هي اني لازمني اكسر كل هدول 32 بيضة بيد واحدة في اقل من دقيقة. انا ما بعرف اكسر بيضة بيد واحدة اصلا. اوكي. جو.
لا. اوكي، صراحة كنت عارفة اني مستحيل احطم هذا الرقم، لكني كسرت عدد كبير من البيض. انا فخورة بنفسي، كنت منتظرة تفشيلة اكبر من هذه بكتير. شخص رمى 10 دباديب في سلة بعيدة عنه ب3 متر خلال 13 ثانية. جبت نفس الدبابيب اللي استخدمهم صاحب الرقم لانهم موجودين في ايكيا. انا جاهزة. هذه هي السلة بعيدة عني ب3 متر، وهذا الدباديب جنبي فوق الكرسي. 1 2 3 جو. لا، او ماي جاد، لا ما دخل ولا واحد. لا مستحيل. التحدي اللي بعده، شخص قام بتقشير 8 موزات خلال 60 ثانية. أنا حزعل من نفسي إذا ما حطمت هذا الرقم لأنه صراحة مش كتير صعب. لازم أركز. 1 2 3 او ماي جاد، هحطمه انا متاكده. اوه ماي جاد، هحطمه انا متاكده. خلصت يا جماعه، خلصت في 27 ولسه 27 ثانيه. يا جماعه قشرت 8 موزات في نص الوقت في 30 ثانية، وبهذا بكون قدرت أحطم 3 أرقام اليوم من أصل 9. إذا استمتعتوا بهذا الفيديو ولو شوية بليز حطوا لايك. هذه الحركة ما بتكلفكم شيء وبتشجعني كتير. بحبكم كتير، بشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.